انا تيبانوا لي الجزائريين بحال اللي هابطين بشي كوكب اخر، بحال اللي ما عندهمش التعايش، ما عندهمش التواصل. عرفتي باش تنوض انك تبول وسط ال terrain، راك بينتي بان الدولة ديالك راه هي بحال هكاك. والله العظيم بالله، تصور معايا باش ينوض واحد يبول حاشاكم في ال terrain، عرفتي راه بين على بزاف ديال الحوايج، بين على بزاف ديال الحوايج. انا اتاسف بجميع اللغات. عمر شي وقع، عمر شي. ما عمر وقع في تاريخ ديال الكره، ما عمر شي واحد تجرأ ودار هذه القضية هذه. بينوا على الكلاخ ديالهم، بينوا على التفاهة ديالهم. صراحة هذا الشيء ربوه فيهم الكبرانات ديالهم ربوا. انا ما تيشرفنيش انني نبقى نقول الجزائري خاوه خاوه، هادوك اعداء ديالنا، وخصكم المغاربة تعرفوا هذه الحقيقة المره. نقدروا نقولوا غير البعض العظمه. لا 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 لا، اسمح لي، اسمح لي، معظم سميتو كلهم واخدين موقف منا، ما تيحملوناش، donc حنا تنبادلوهم بالاحاسيس الجميله، ولكن ما يستاهلوهاش. انا ما نكذبش عليك، اي مغربي قح يحيد ديك القضية ديال خاوه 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 مع الناس اللي في المستوى، الناس اللي تتعرف التواصل، الناس اللي في قلوبها الرحمة وتتبغي الخير لسميتو. حنا عيشناهم في المغرب، عيشناهم الايام الجميله، تعاون، اعطيناهم الحقيقة ديال المغاربه، بان المغاربة ناس طيبين. هادشي تربينا فيه، حيت حنا ملكيه، عندنا ملك صاحبي، عندنا اصول، واش فهمتيني؟ عندنا برنامج في حياتنا اليوميه. حنا تيشرفنا اننا تولدنا في هذا البلد العظيم. حنا ما فيناش هاد الخصال هادو اصاحبي. المغربي القح ما فيش هاد الحوايج هذا. عرفتي باش تنوض انك تبول وسط ال terrain، راك بينتي بان الدولة ديالك راه هي بحال هكاك. وما تيشرفنيش انني نقول هاد الكلمة ديال الجزائريين، انتم خصكم تعيشوا في شي كوكب اخر. اليوم انا جيت سعيد، اليوم انا جيت سعيد بان المنتخب فرحنا، وباقي النهاية ان شاء الله، والكاس افريقيا ديالنا حنا، حيت حنا مغاربة نستاهلوه. لان عرفتي علاش؟ لان في قلوبنا الرحمه، وتيشرفنا انني كما قلت لك تولدنا في هذا البلد العظيم، وعندنا ملك ديالنا صاحب الجلاله والولي العهد اللي صراحة بين على بزاف ديال الحوايج للمغاربه. تنقولوا ليه شكرا شكرا شكرا. والشعار ديالنا اللي ما غنتخلاوش عليه في هذا الوطن الجميل: الله الوطن الملك، والسلام.